السلام عليكم اسيدي غاشي بني كرك القبائل المجاورة عبيت عيسيكم بزاف بزاف. احبابي اليوم خرجنا من الشرق وفين راحنا؟ راحنا في سايس تعاونية، بالضبط تعاونيات المحمدية اللي جات ما بين صفرو وفاس. ومادام احبابي كنجيوكم ديما بالجديد. اليوم اسيدي جبنا لكم واحد الفيرما، هاد الفيرما للبيع، ولكن نعطيكم عليها بعدا واحد المعلومات. المعلومات اللي في هاد الفيرما خوتي، هاد الفيرما هادي فيها 8 ديال الهكتارات، يعني 8 ديال الهكتارات. وماذا بكم واحد ندخلوا نضربوا واحد الدويره ونكمل. غاشي بني كيل كيما شفتوا، هذه غير الدخلة ديال الفيرما. وباش غادي نبداو اول حاجة، هاد الفيرما ماشي غير بوحدها، معاها دار، ودار اللي عندها 4 ديال الفاصادات و5 ديال البالكون، وفيها جوج طبقات، الطبقة التحتانيه والطبقة الفوقانيه، والطبقة الفوقانيه فيها 3 ديال les chambres وجوج حمامات، يعني دار كبيرة وواسعه. ولد عمي تمرح مع راسك، بغيت الدار التحتانيه ديرها للخدام ودير انت تسكن الفوق، هذاك الشيء شغلك ولد عمي. وماذا بكم ومادام جينا درك هنايا كيما شفتوا، هذه كاينه الدار نتاع الاخر، وغادي نعطيكم معلومات حول الفيرما. الفيرما خوتي كيما شفتوا الشجر اللي فيها تبارك الله كبير، فيها شجر كاين ديال الكرموس، كاين ديال التشين، كاين ديال الكاكي، وكاين الزيتون، وكاين حتى العنب واللوز اولد عمي التبريعه هذه. وحاجه اخرى ولد عمي، الماء تبارك الله الخير كاين، الماء مع راسك سقي، كاينين جوج ديال البيران السي محمد، جوج ديال البيران، وكاين الماء ديال السد. ايوا تبرع مع راسك. ايوا كيما شفتوا ولد عمي، هذه فيرما كبيرة وزايخه. ونزيدكم هذه الواغش، الفيرما معها حتى ال tracteur بال matériel ديالو، اللي هو ال matériel معاه جوج ديال الحرث، وحده صغيرة ووحده كبيرة، ومعاه داك ال chariot اللي كيكون دياله. يعني هادو كمعلومه باش تديوها على الفيرما هذه. وباش نكملوا، باش المعلومات تديو تفاصيل اكثر من عند مول الفيرما، غادي نخلي لكم النمرة نتاعو هنايا، وماذا بكم اتصلوا به وتفاهموا معاه على الثمن، وهو يعطيكم معلومات اكثر مني. هادو بعض المعلومات درناكم. المهم ما تنساش الفيرما معها الدار وفيها بزاف ديال الامور وفيها 8 ديال الهكتارات، راه ماشي شي فيرما سهلة. وتحياتي لكم.